السلام عليكم بنات، أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير. اليوم سأشارك معكم تشكيلة رائعة من لفات حجاب لعمر 13 سنة وما فوق. أتمنى أن ينال إعجابكم هذا الفيديو، وإذا أعجبكم فلا تبخلوا علي بالضغط على زر لايك، وإذا كنت غير مشتركة في قناتي أتمنى أن تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس لكي يصلك كل جديد إن شاء الله. وأترككم مع الفيديو وأتمنى لكم فرجة ممتعة. أتمنى أن يكون فيديو اليوم قد نال إعجابكم، وأن تكون لفات الحجاب قد أعجبتكم، وانتظروني في فيديو جديد كل يوم، وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله.